السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمود عباس وأنت بتتفرج على سلسلة شرح دروس اللغة الفرنسية للصف الثاني الثانوي. في الفيديو ده إن شاء الله هنعمل مراجعة على قواعد الوحدة الأولى من الترم الأول للصف الثاني الثانوي. إن شاء الله هنركز على أهم القواعد وأهم التكات. هتلاقي ملف PDF في صندوق الوصف، حمل الملف ده وتابع معايا كلمة بكلمة. بس قبل ما نبدأ، لو انت مش مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يجيلك الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله، وانزل اعمل كومنت صلي فيه على سيدنا محمد عشان ربنا يكرمنا بإذن الله. اول درس عندنا كان حروف الجر. تعالوا نشوف الاول مع بعض كده حروف الجر. في الدرس ده احنا قسمنا حروف الجر لجزئين. الجزء الاول اللي هي زي كلمه devant اللي هي امام، ودريير اللي هي بمعنى خلفه، وسور اللي هي بمعنى على، وسو اللي هي تحت، ودون اللي هي فيه، واندر اللي هي بمعنى بين. وقلنا ان حروف الجر دي بيجي بعدها اداه المعرفه على طول اللي هي اللو واللا والال ابوستروف والال اس، وضروري جدا تكون حافظ المكان بالاداه بتاعته. زي لما اجي اقول مثلا ان لاجار اللي هي محطة القطار اي ديفون لو كلوب اللي هي امام النادي. كلمة ديفون جاء بعدها اداة المعرفة على طول. زي ما اقول مثلا لوبيتال المستشفى اي دريير لا بوست خلف مكتب البريد. كده كلمة دريير جاء بعدها اداة المعرفة على طول. اما في حروف جر تانية زي لوان دي اللي هي بعيد عن، اكوتي دي اللي هي بجانب، زي بري دي اللي هي قريب من، زي ادروات دي اللي هي بمعنى على يمين، زي اجوش دي اللي هي على يسار، زي او سنتر دي اللي هي بمعنى في وسط، زي الافان دي اللي هي بمعنى في نهاية، ودي بيجي بعدها كلمة لاغي اللي هي الشارع، الافان دو لاغي. زي او بور دي اللي هي بمعنى على شاطئ، ودايما بيجي بعدها لامير اللي هي على شاطئ البحر، او بور دي لامير. حروف الجر دي برضو بيجي بعدها المكان بأداة المعرفة، بس الفرق هنا ان الد لما بيجي بعدها أداة المعرفة بيحصل الإدغام. طبعا عرفنا قبل كده ان الد لما بيجي بعدها اللو بتبقى دي، والد زائد الله بتبقى دو لا، والد زائد ال ابوستروف بتبقى دو ال ابوستروف، والد زائد ال اس بتبقى دي اس. يعني لو انا عايز اقول مثلا ان منزلي بيكون قريب من المتحف، هقول ما ميزون منزلي اي بري بيكون قريب دي لو ميزي. دي المفروض الجملة يكون شكلها كده، بس طبعا الدو زائد اللو بتبقى دي، يبقى الجملة هتبقى ما ميزون اي بري دو ميزي، يعني قريب من منزلي. تعال نشوف كده أمثلة. زي ما أقول لا بوست مكتب البريد، لا بوست اي ديفون نقط ميزي. طبعا قلنا ديفون اللي هي بمعنى أمام، بيجي بعدها على طول أداة المعرفة اللي هي لو ميزي اللي هو المتحف. زي ما أقول ما ميزون منزلي، اي دريير خلفه. طبعا دريير بيجي بعدها على طول المحدد اللي هي لاجار، لأن لاجار مؤنث. زي ما أقول لا بوست اي نقط لو ميزي. طبعا هنا اللي جاي بعد النقط أداة معرفة، والمحدد اللي بيجي معاه أداة المعرفة اللي هي devant. تعالوا نشوف بعض الأمثلة. أول سؤال بيقول لي ما ميزون اي نقط دو تياتر. طبعا اللي بعد النقط هنا دو، إذن ما ينفعش ولا دريير ولا سو ولا دون، لأن دول بيجي بعدهم أداة معرفة. إذن نختار أكوتي اللي هي التالتة، اسمها أكوتي دو. رقم 2 لو شيان اي نقط لابورت. لو شيان اي نقط لابورت، اللي جاي بعد النقط لا. تمام، طبعا هنختار تمام اللي هي دريير خلفه، اللي هو الكلب بيكون خلف الباب اللي هي دريير. رقم 3 لاشيز الكرسي اي نقط لو بيرو، بيكون ايه المكتب. طبعا ديفون ولا اونتر بينه، ولا اكوتي. اكوتي ما تنفعش لان المفروض بتبقى اسمها اكوتي دي، وادروات دو ما تنفعش لان الدو ما ينفعش بيجي بعدها اللو، المفروض تبقى تحول الى دو، يبقى مفيش الا ديفون اللي هي امام. رقم 4 لو بيتون. بيتون اللي هي المارة. المارة مارش نقط لو تروتوار، بيمشوا على الرصيف. تروتوار اللي هو الرصيف، يبقى طبعا هنختار سور اللي هي على. رقم 3. رقم 5 بيقول لي نقط لو كارتيه ايه الحي إليا ديزيكول، يوجد مدارس. يبقى أقول في الحي يوجد مدارس، يبقى دون اللي هي التانية.
اما طبعا سو يعني تحت، اكوتي دو ما تنفعش لان جاي بعدها مذكر، المفروض تبقى دي، هي ديو. رقم 6 لو سينما اي دوريير نقط بارك. دوريير اللي هي بمعنى خلفه، بيجي بعدها المحدد على طول اللي هي أداة المعرفة، يبقى مذكر، يبقى لو اللي هي التانية. رقم 7 بيقول لي لا بانك اي اكوتي نقط اوبيتال. طبعا هي اسمها اكوتي دو، ودي تاخد ال ابوستروف لانها مبدوءة بحرف الاش، اذا هنختار دو ال ابوستروف اللي هي التانية. رقم 8 لو كلوب اي ادروات نقط ليسي. طبعا هي اسمها ادروات دو، ودي مذكر يبقى دو اللي هي الاخيرة. رقم 9 لو نيل اي بري نقط بلس التحرير. طبعا هي اسمها بري دي، وديت مؤنث يبقى بري دو لا اللي هي التالتة. رقم 10 لو ميزي جيبسيان المتحف المصري ايه نقط لابلاس التحرير. خلي بالك من الحتة دي، المفروض ان انا اقول المتحف المصري بيكون في ميدان التحرير. طب مفيش كلمة دون، قال لي في مصطلح على بعضه كده اسمه سير لابلاس، سير لابلاس، وده بيبقى معناه في الميدان، سير لابلاس. الجزئية اللي جاية دي مهمة جدا، وخلي بالك منها ان لا يحدث ادغام مع حرف الجر د اذا جاء بعدها محدد. يعني لو لقيت اداة نكرة الان او الان او الدي، او لو لقيت صفة ملكية اللي هي مو ما مي تون تا تي وهكذا، او لو لقيت صفات الاشارة اللي هي س وست وست وسي، هنا مش هيحصل ادغام لان ما ينفعش اجيب محددين مع بعض في نفس الوقت. زي لما اقول مثلا ما ميزون منزلي اي لوان نقط ليسي. طبعا المفروض هتبقى لوان دو وبعدين لو ليسي، طبعا فاختار دي هتبقى لوان دو ليسي. اما لو انا قلت ما ميزون لوان نقط مو ليسي، هنا المفروض اسمها لوان دو. هاجي احط اداة المعرفة الاقي صفة ملكية اللي هي مو، فمش هيحصل ادغام والدو تفضل زي ما هي. ما ميزون اي لوان نقط يونيفرسيتي. طبعا هي اسمها لوان دو، لوان دو، ودي مبدوء متحرك، اذا اخد دو ال ابوستروف. اما لو قلت ما ميزون اي لوان نقط مون يونيفرسيتي، طبعا هي اسمها لوان دو. طب هنشوف بعدها هنلاقي صفة ملكية كده، ما ينفعش اجيب اداة معرفة، اذا الدو تفضل زي ما هي، يبقى اختار الاولى. زي ما اقول il habite loin نقط فيل، هنا لوان جاي بعدها الدو، وطبعا هنا مفيش محدد، اذا اختار لا، يبقى تبقى دو لا. عكس هنا لما اقول اكوتي نقط شي موا، طبعا هي اسمها اكوتي دو. طيب بعد النقط في شي، شي دي حرف جر، اذا ما ينفعش اجيب محدد، يبقى الدو هتفضل زي ما هي اللي هي الاخيره. بعد كده خدنا فيرب الي، خدنا فيرب الي اللي هو جو في انا اذهب، جو في، tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. فيرب aller بيجي بعده حرفين جر، اما حرف الجر وده بيجي بعده المكان بأداة المعرفة، وطبعا بيحصل الادغام زي ما عرفنا قبل كده ان حرف الجر زائد ال بتبقى او، والا زائد اللا بتبقى الا، والا زائد ال ابوستروف بتبقى ال ابوستروف، والا زائد ال اس بتبقى او افيك اكس. لو انا عايز اقول انا اذهب الى المدرسه هقول je vais à le lycée، انا اذهب الى le lycée اللي هي المدرسه. طيب طبعا مفيش حاجه في الفرنساوي اسمها le، امال المفروض بتتحول الى او، بيحصل ادغام وتتحول الى او. يعني لو انا قلت لك je vais انا اذهب الى المدرسه نقط ليسي، طبعا كلمه ليسي مذكر اذا هيجي قبلها او. لو انا قلت سامي فا، سامي بيذهب نقط جار، كلمه جار اللي هي محطه القطار طبعا مؤنث يبقى هتبقى الا. je vais نقط كلوب انا اذهب الى النادي، طبعا كلمه كلوب مذكر اذا هقول او اللي هي عباره عن زائد لو. لو انا قلت nous allons نحن نذهب نقط ايكول المدرسه، طبعا ايكول مبدوءه بحرف متحرك اذا هتاخد ال ابوستروف. لو انا قلت nous allons نقط بيراميد، كلمه بيراميد جمع اذا هتاخد او افيك اكس، ودي عباره عن زائد ال اي اس. حرف الجر بيبقى كما هو ولا يتغير شكله امام صفات الملكيه،
زي لما اقول جو بارل انا اتحدث نقط بروفيسير. طبعا بارلي بيجي معاه حرف الجر وبروفيسير ده مذكر، اذا هقول او، دي عباره عن زائد لو. اما لو انا قلت جو بارل نقط مون بروفيسير، طبعا بارل هيجي بعدها حرف الجر طيب هاجي اشوف بروفيسير جاي قبلها صفه ملكيه، اذا ما ينفعش اجيب اداه معرفه، اذا حرف الجر يبقى كما هو. وبيبقى كمان امام صفه الاشاره اللي هي س وست وست وسي. زي ما اقول جو بارل نقط في، طبعا بارل بيجي بعدها حرف الجر ودي مؤنث، اذا هتبقى الا. اما لو انا قلت جو بارل نقط سات في، طبعا بارل هيجي بعدها حرف الجر بس طالما في صفه اشاره، اذا حرف الجر يبقى كما هو. طيب عايزين نختار برضو ولا او ولا الا ولا الا ابوستروف ولا او افيك اكس. اول جمله بيقول لي جيم الي انا احب الذهاب نقط كليب، طبعا دي كده مذكر يبقى اقول او. جو في نقط اوتيل، اوتيل طبعا مبدوءه بحرف الاش، اذا هتاخد الا ابوستروف. رقم 3 تي فا نقط سينما، طبعا سينما مذكر، اذا هقول او سينما. جو بزوان داسبرين انا في حاجه الى اسبرين. جو في نقط فارماسي، طبعا فارماسي مؤنث، اذا هقول لا فارماسي. رقم 5 نوزالون نقط اوبيتال، نوزالون نحن نذهب نقط اوبيتال، اوبيتال مبدوءه بحرف الاش، اذا هتاخد الا ابوستروف. رقم 6 جو في نقط بيراميد، طبعا دي جمع، اذا هتاخد او افيك اكس. رقم 7 جو مو دو بلاس انا اتنقل نقط كارتيه، كلمه كارتيه اللي هو الحي مذكر، اذا هتبقى او. رقم 8 مون فرير فا نقط يونيفرسيتي، طبعا يونيفرسيتي مبدوءه بحرف متحرك، اذا هتاخد الا ابوستروف. اون فا نحن نذهب نقط ريستورون بور مونجي لكي ناكل، طبعا ريستورون مذكر، اذا هتاخد او. وعرفنا كمان ان فيرب الي بيجي بعده حرف الجر شي، وده لما يكون معاه عاقل، زي ما اقول جو في انا اذهب شي لو ميديسان انا اذهب عند الطبيب. اما فيرب باسي اللي هو بمعنى يمر بيجي بعده حرفين جر، حرف الجر بار وده بيجي بعده المكان بأداة المعرفة، زي ما اقول جو باس بار لا بوست انا امر على مكتب البريد، بور الي او كلوب لكي اذهب الى النادي. او بيجي بعده حرف الجر شي، ده لو جاي معاه اسم عاقل، زي ما اقول جو باس شي لو ميديسان انا امر عند الطبيب. وخدنا مع بعض ادوات الاستفهام، قلنا ادوات الاستفهام زي او اللي هي بمعنى اين، زي كون اللي هي متى، زي كومو اللي هي كيف، زي كاسك اللي هي بمعنى ماذا، زي كوا اللي هي بمعنى ماذا، وطبعا عرفنا الفرق بين الاثنين، زي كال اللي هي بمعنى ما او اي، وطبعا بيبقى لها 4 اشكال في المفرد المذكر والمفرد المؤنث والجمع المذكر والجمع المؤنث. اول حاجه عرفنا اداه الاستفهام او اللي هي بمعنى اين، وقلنا بتسال عن المكان، زي لما اقول نقط تي ابيت، طبعا هقول او تي ابيت اللي هي اين تسكن. وعرفنا ملحوظه مهمه جدا على اداه الاستفهام او، ان لو المكان مسبوق بحرف الجر ده يبقى هنسال بدي او، ولو المكان مسبوق بحرف الجر بار يبقى هنسال ببار او. يعني من الاخر كده لو عندك فيرب فينير هنسال بدي او، ولو عندك فيرب بصي اللي هو بمعنى يمر هنسال ببار او. تعالوا نشوف بعض الامثله، زي ما اقول نقط تي ابيت ايه انت تسكن، يبقى طبعا هتبقى او اين تسكن. لما اقول تي فا لو ماتان ايه انت تذهب في الصباح، يبقى اين تذهب في الصباح، يبقى برضو اختار او. طيب نقط تي باس تي فاكونس اونيتي ايه انت تقضي اجازتك في الصيف، يبقى برضو هقول اين تقضي اجازتك في الصيف، يبقى او. اما لو انا قلت نقط تي باس بور الي او كليب، اما لو قلت نقط تي باس بور الي او كليب ايه انت تمر لكي تذهب الى النادي، يبقى المفروض اقول باي مكان، يبقى اقول باغ او باي مكان. اما لو قلت نقط تي فيان
ايه انت تأتي، يبقى اقول من اين تأتي اللي هي تبقى دي او tu viens، يعني من اين تأتي. وعرفنا الفرق ما بين كوند وآكالير. كون بتسأل عن الوقت، زي مثلا لما يقول لي نقط tu vas au club، ايه انت تذهب الى النادي، طبعا هقول كون متى، كون tu vas au club. اما لو قال لي نقط heure اللي هي الساعة، نقط heure tu vas au club، يبقى لازم أقول à quelle heure tu vas au club، يعني في أي ساعة تذهب إلى النادي. وعرفنا الفرق ما بين كاسك وكوا وكل. قلنا ان كاسك وكوا بيبقى معناهم ماذا، وعرفنا الفرق. قلنا ان كاسك بتأتي في بداية السؤال، اما كوا تأتي بعد الفاعل والفعل. اما كل بتيجي لما يكون الحاجة اللي انا بسأل عليها موجودة في السؤال، زي مثلا لو انا قلت نقط تي ام، نقط تي ام، او تي ام نقط، او نقط كولار تي ام. طبعا في المثال الاول بيقول لي نقط تي ام، يبقى اقول كاسك تي ام اللي هي بمعنى ماذا تحب. اما في السؤال الثاني تي ام هقول له تي ام كوا، برضو معناها ماذا تحب، بس كاسك بتيجي في بداية السؤال، كوا تأتي بعد الفاعل والفعل. اما السؤال الثالث بيقول لي نقط كولار، كولار اللي هو لون، نقط كولار تي ام، كلمة كولار اللي هو لون، يبقى هقول اي لون تحب، اي اللي هي كل، يبقى الحاجة اللي انا بسأل عليها اللي هو اللون وموجودة في السؤال يبقى اختار كل. تعالوا نشوف كده بعض الأسئلة. أول سؤال بيقول لي نقط سبور امتي، ايه رياضة تحب، يبقى المفروض أقول أي اللي هي كل، يبقى اختار الأولى، يبقى الاسم اللي أنا بسأل عليها اللي هي كلمة سبور موجود. لما أقول نقط امتي ايه أنت تحب، يبقى ماذا، وجاية في بداية السؤال يبقى كاسك اللي هي التانية. أما لو أنا قلت تي ام نقط أنت بتحب، هقول ايه اللي هي ماذا، وجاية بعد الفعل والفعل يبقى كوا اللي هي الأخيرة. لما أقول نقط اكتيفيتي تو في، كلمة اكتيفيتي يعني نشاط، يبقى أقول أي نشاط أنت تمارس، أي نشاط تمارس، يبقى أقول كل اللي هي التالتة، لأن الحاجة اللي بسأل عليها موجودة اللي هي اكتيفيتي. لما أقول نقط تو في لو فوندردي، أنت تمارس أو أنت تعمل يوم الجمعة، يبقى هقول ماذا اللي هي كاسك اللي هي التانية. رقم 6 tu fais نقط لو فوندردي، طالما جاية بعد الفعل والفعل يبقى tu fais quoi اللي هي الأخيرة. لما أقول نقط activité tu fais الأنشطة التي تمارسها، كده جمع مؤنث، يبقى أختار التانية كال المؤنث. نقط heure est-il، طبعا ده بتسأل عن الساعة، وكلمة ساعة موجودة اللي هي كلمة heure، يبقى على طول كال، يبقى أقول quelle heure est-il، كم الساعة أو ما الساعة، quelle heure est-il. نقط ميوزيك tu aimes، موسيقى تحب، يبقى هقول أي موسيقى تحب، يبقى كال التالتة لأن كلمة ميوزيك مؤنث. لو قلت نقط ماتيير tu aimes، ماتيير اللي هي المواد الدراسية، يبقى طبعا الحاجة اللي أنا بسأل عليها موجودة، يبقى اختار كال جمع مؤنث يبقى الأخير. بعد كده عندنا الأمر، درس من الدروس المهمة جدا اللي عندك. الأمر باختصار أهم حاجة الأول تكون عارف نهايات الثلاث مجموعات، نهاية المجموعة الأولى مع الج طبعا اللي هي الأو، ومع التي اللي هي او اس، ومع ال والال اللي هي الاو. نهاية المجموعة الثانية مع الج اي اس، ومع التي اي اس، مع ال والال اي تي. نهايات المجموعة الثالثة مع الج اس، ومع التي اس، مع ال والال يا اما هتلاقي حرف التي يا اما هتلاقي حرف الدي. طيب احنا بنجيب الفعل في الامر ازاي؟ في عندنا 3 خطوات. اول خطوة ان انا بصرف الفعل مع الضمائر اللي هي التي او النو او الفو، وعرفنا ان الامر بيبقى موجه لضمائر المخاطب اللي هي التي او الفو. الامر ما ينفعش لا مع ضمائر المتكلم ولا مع ضمائر الغائب. بعد كده بنحذف الضمائر لان الجملة الامرية ما فيهاش فاعل، يبقى بنحذف
التي والنو والفو. انا لما بقول لك مثلا اذهب الى المدرسه ما بقولكش اذهب انت الى المدرسه. اذهب الى المدرسه ده فعل في الامر، اذا الجمله الامريه ما فيهاش فاعل. بعد كده بنحذف الاس مع الضمير تي اذا كان فعل من افعال المجموعه الاولى. يعني من الاخر كده لو الفعل اخره اس احذف الاس. تعالوا نشوف كده مثال على الجزء ده. لو انا عندي مثلا فعل زي ريستي، فيرب ريستي اللي هو بمعنى يظل او يبقى، لو انا عايز اصرفه في صيغه الامر اول حاجه هصرف الفعل مع التي او النو او الفو. طبعا ده مجموعه اولى، هنحذف الاو ار ونضع مع التي او اس ومع النو او ان اس ومع الفو او زد، ونحذف الضمائر التي والنو والفو. قلنا الجمله الامريه ما فيهاش فاعل. بعد كده نحذف الاس مع الضمير تي لان الفعل ده فعل من افعال المجموعه الاولى. كده الفعل بقى في الامر. لو انا قلت لك reste à la maison يعني ابقى في المنزل، لو انا قلت restez à la maison يعني ابقوا في المنزل. اما الفعل لما بيتصرف مع الضمير نو ده بيدل على الاقتراح، زي مثلا لما اقول restons à la maison يعني تعالوا نقعد في البيت ما نخرجش يعني. فيرب مثلا زي aller، فيرب زي aller طبعا هيتصرف مع التي او النو او الفو. مع التي هتبقى tu vas، مع النو nous allons، ومع الفو vous allez. طبعا هنحذف الضمائر التي والنو والفو زي ما اتفقنا الجمله الامريه ما فيهاش فاعل، وهنحذف الاس مع الضمير التي. اما لو الفعل مجموعه تانية مثلا زي فيرب فينير، مع التي اللي هي فيني ومع النو فينيسون ومع الفو فينيسي، وهنحذف الضمائر اللي هي التي او النو او الفو. وطبعا هنا الاس مش هتتحذف عشان ده مش مجموعه اولى، يبقى هتفضل زي ما هي. وعندنا فيرب مثلا زي فار اللي هو بمعنى يعمل، لو انا هصرفه هيبقى tu fais nous faisons vous faites. طبعا هنحذف الضمائر التي او النو او الفو. خلي بالك الاس مش هتتحذف، وخلي بالك من تصريف فيرب فاعل مع الفو اخره اس مش ازد. طيب انا بختار ازاي التي او النو او الفو؟ تعال نشوف مع بعض. اول حاجه لو عندك في الجمله تون او تا او تي يبقى الفعل في الامر مصرف مع الضمير تي، ولو عندك في الجمله فوتر او فو يبقى الفعل في الامر مصرف مع الضمير الفو. تعال نشوف بعض الامثله. اول سؤال بيقول لي نقط موا تون ليفر ديكسارسيز. طبعا هنا في تون، اذا الفعل مصرف مع الضمير تي يبقى نختار الاولى. طبعا الاس بتبقى محذوفه. رقم 2 بيقول لي موا فوتر ليفر ديكسارسيز. طالما في فوتر يبقى الفعل مصرف مع الضمير فو يبقى نختار الثالثه. رقم 3 نقط تون دوفوار دو مات. طبعا طالما في تون يبقى الفعل مصرف مع الضمير تي يبقى نختار تمام التالتة اللي اخرها اس لان دي مجموعة تانية. خلاص. رقم 4 بيقول لي نقط فوتر دوفوار دو مات. طبعا طالما في فوتر يبقى هنختار الفعل اللي اخره او زد اللي هي التانية. تاني حاجة لو عندك منادى، المنادى ده بيبقى عندك اسم وبعده كوما او علامة تعجب، كده يدل ان في وقفة. يعني زي ما اجي اقول لك مثلا علي، الكوما دي او علامة التعجب بتدل على وقفة. اقول لك علي اذهب الى المدرسة، سامي انظر الى السبورة، وهكذا. لو انت عندك اسم وبعده كوما او علامة تعجب الفعل اللي بعده هيبقى امر مصرف مع الضمير التي، ولو عندك اسم جمع وبعده كوما او علامة تعجب ده هيبقى امر مصرف مع الضمير فو. بعد كده قال لي اذا كان المنادى مفرد فان الفعل يصرف مع الضمير تي، واذا كان المنادى جمع فان الفعل يصرف مع الضمير فو. طيب يعني ايه اصلا منادى؟ المنادى بيبقى اسم وبعده كوما. يعني مثلا لو انا قلت لك علي في اسم وبعده كوما او علامة تعجب كده، اذا الفعل يبقى مصرف في الامر مع الضمير تي، يبقى طبعا هتبقى A to G والاس محذوفة. لو انا قلت ميزون فون، allez dans la chambre اذهبوا الى الغرفة. طبعا هنا ميزون فون اسم جمع وبعده علامة تعجب، اذا الفعل مصرف مع الضمير الفو. تعالوا نشوف بعض الامثلة. فرق بقى ما بين الجملة الامرية والجملة الخبرية.
لو في عندك اسم وبعده كوما او علامة تعجب دي كده جملة امرية. اما لو في اسم وبعده الفعل على طول دي كده جملة خبرية. ولو الاسم مفرد يبقى بيساوي إيل، لو الاسم جمع يبقى بيساوي إيل افيك اس. يعني مثلا هنا بيقول لي علي وقام حاطط لي علامة تعجب، اذا الفعل هنا فعل في الامر مصرف مع الضمير تي، يبقى نختار الاولى اللي هي اخرها حرف الاس. طبعا التانية اللي هي اخرها تي ده كده مصرف مع الايل او ال. اما لو قال لي علي نقط لدوفوار دي كده جملة خبرية، وهنا الفعل هيبقى مصرف مع الضمير إيل، إذا نختار التانية. لو قال لي سامي علي نقط لدوفوار دو مات، هنا طالما في اسم جمع، اسمين اهو جمع وفي كوما أو علامة تعجب، إذا كده الفعل في الأمر مصرف مع الضمير الفو، يبقى نختار التانية اللي آخرها او زد. أما رقم 4 بيقول لي سامي إيه علي، طبعا هنا الفعل هيبقى مصرف مع الضمير إيلافيك اس، يبقى نختار اللي اخرها اي ان تي اللي هي الاخيره. بعد كده لو عندك كلمات بتدل على الاحترام، كلمه مسيو او مدام او مادموزيل، يبقى دي كده للاحترام، يبقى تتصرف مع الضمير فو. ولو عندك سيل تو بلاي اللي هي بمعنى من فضلك، دي كده مع الضمير تي. ولو عندك سيلفو بلاي اللي هي بمعنى من فضل حضرتك او من فضلكم، دي كده تتصرف مع الضمير الفو. وخلي بالك من ملحوظة مهمة جدا قبل ما نحل، ان في حالة الامر لا نختار الفعل الذي ينتهي بالاو اس والتي والدي وفا، ولو كان الفعل في المصدر. طبعا او اس يبقى ده كده الفعل في المجموعة الاولى والمفروض بنحذف الاس. لو تي او دي يبقى كده الفعل مصرف مع الضمير إيل أو إل في المجموعة التانية أو التالتة، وإحنا ما بنصرفش الأمر مع الإيل أو الإل. وفا المفروض الإس محذوفة وما بنختارش الفعل في الأمر. تعالوا نشوف أمثلة. لو قال لي نقط لاري أو في روج سيلفو بلاي، طبعا هنا سيلفو بلاي يبقى إزد على طول الأخيرة. نقط لاري أو في روج، لو قال لي نقط لاري أو في روج سيلتو بلاي، سيلتو بلاي يبقى مع التي، يبقى نختار الأولى اللي هي ترافيرس. نقط دوسمون سيلتو بلاي، سيلتو بلاي يبقى مع الضمير تي، يبقى نختار الأخيرة. طبعا ما بنختارش اللي آخرها اي اس لأن الاس بتتحذف. نقط دوسمون سيلفو بلاي، سيلفو بلاي يبقى مع الفو، يبقى نختار الأولى اللي آخرها الأزد. رقم 5 نقط لو تابلو سيلفو بلاي، سيلفو بلاي يبقى مع الضمير فو، يبقى نختار الأخيرة. بعد كده قال لي الفعل المصرف مع الضمير إنه يعبر عن الاقتراح، يعني زي ما أقول ألون أو سينما سيسوار، هيا لنذهب إلى السينما معا. تعالوا نشوف مع بعض حل أسئلة على الأمر. أول سؤال بيقول لي سامي نقط لو دوفوار، طبعا هنا سامي ده كده فاعل، إذا الفعل هيتصرف مع الضمير الإيل، يبقى نختار اللي هي التانية. طبعا قلنا نهايات المجموعة التالتة مع الجو اس ومع التي اس ومع الإيل والال تي أو دي. أما في السؤال التاني بيقول لي سامي وقام حاطط لي كوما، إذا الفعل اللي بعده هيبقى في الأمر مصرف مع الضمير تي، والتي بيبقى آخرها اس، إذا نختار الأولى. رقم 3 بيقول لي علي نقط علي كل ألير، علي بتساوي ال في التصريف، يبقى نختار الأولى. رقم 4 علي نقط علي كل ألير، طالما حط اسم مفرد وبعده كوما، إذا اللي بعده على طول أمر مع الضمير تي، طبعا هنختار الأولى لأن المفروض إن فا متصرفة مع التي بس الاس بتتحذف. رقم 5 هاني نقط لي ليسون لو جور او جور، يعني يوم بيوم. رقم 5 هاني علي نقط لي ليسون لو جور او جور، طبعا هاني وعلي ده كده اسم جمع، وطالما جاي بعدهم كوما اذا الفعل مصرف مع الضمير الفو، يبقى الأخيرة. أما رقم 6 بيقول لي هاني ايه علي، هاني وعلي نقط لي ليسون بيذاكروا دروسهم، ده بيساوي إيل افيك اس، إذا نختار التالتة اللي هي او ان تي. رقم 7 نقط إن لاتر
à ton père. طبعا هنا مفيش فاعل، إذا الجملة أمرية مصرفة مع الضمير تي عشان ton، يبقى الفعل متصرف مع التي اللي هي الأولى. رقم 8 نقط in lettre à votre père، برضو مفيش فاعل، إذا الجملة أمرية مع الضمير vous عشان votre، إذا نختار الفعل اللي آخره يزد اللي هي التانية. السؤال التاني رقم 1 بيقول لي سامي علي نقط دو لا كلاس. طبعا هنا ده كده اسم جمع، يبقى اللي بعده أمر مع الضمير الفو، يبقى نختار الفعل اللي آخره يزد اللي هي سوختي، بمعنى اخرجوا من الفصل. السؤال التاني بيقول لي سامي علي نقط دو لا كلاس، ده كده اسم جمع ومفيش بعدهم ولا كوما ولا علامة تعجب، إذا دي جملة خبرية، الفعل مصرف مع الضمير il avec s، يبقى الفعل آخره ان تي الأولى. رقم 3 رانيا نقط بيان لو بروفيسور، ده أمر مع الضمير تي، إذا نختار الأولى. طبعا مع الضمير تي المفروض بنختار ال اس والاس محذوفة، يبقى الأولى. رقم 4 علي نقط ان تاكسي بور اريفي فيت، علي وجاي بعدها علامة تعجب، إذا الفعل اللي بعده على طول في الأمر مع الضمير تي. تمام، واحنا طبعا ما بنختارش الفعل اللي آخره اس ولا تي ولا دي ولا مصدر، يبقى طبعا هنستبعد التانية والأخيرة مصدر، يبقى الأولى متصرفة مع التي. رقم 5 نقط على بيبليوتك بور لير، ايه الى المكتبة لكي تقرأ. طبعا هنا انا معرفش الفعل هيتصرف مع التي ولا الفو، فهنستبعد. طبعا هنستبعد الاولى، ما بنختارش اللي اخرها تي لانها متصرفة مع إلافيك اس، وهنستبعد التانية عشان ما حذفش الاس، وهنستبعد الاخيرة عشان متصرفة مع الجي والامر مش مع الجي، يبقى مفيش الا التالتة. رقم 6 مسيو نقط لا بريميير ا دروات، طالما في كلمة مسيو يبقى الاحترام مع الفو، يبقى التانية. رقم 7 ميزون فون وقام حاطط لي كوما، يبقى ده كده جمع، منادى جمع مع الفو، اذا نختار التالتة اللي هي ازد الي. رقم 8 مدام نقط موالقية، اعطيني الكراسة. طبعا ده كده امر مع الضمير الفو، لان مدام تدل على الاحترام، اذا نختار التانية اللي هي دوني. تعال نشوف السؤال الثالث. اول سؤال بيقول لي سامي نقط اتا بلس اذهب الى مكانك، يبقى نختار الفعل المصرف في الامر مع الضمير تي اللي هي الاولى، طبعا الاس محذوفة، يبقى الاولى. رقم 2 نقط او تابلو انظر الى السبورة، فعل مصرف في الامر مع الضمير تي، اذا نختار التانية، طبعا ما بنختارش اللي اخرها اس والاخرة مصدر. رقم 3 نقط لا بريمير ادور وات، طبعا الجملة امرية لان مفيش فاعل، طب هنستبعد، طبعا هنستبعد الاولى والتانية، يبقى نختار بريني اللي هي الاخيرة. رقم 4 نقط او سينما، ايه الى السينما. طبعا الجملة أمرية بس معرفش هي متصرفة مع التي ولا النو ولا الفو، طب تعالوا نستبعد. هنستبعد الأولى لأن آخرها تي، دي مصرفة مع إلافيك اس، وهنستبعد التالتة لأن ما بنختارش الفا لأن المفروض الإس محذوفة، وهنستبعد الأخيرة لأنها مصدر، فطبعا مش هيبقى قدامنا إلا التانية اللي هي ألو، وده أسلوب الاقتراح، معناها هيا لنذهب إلى السينما. رقم 5 مسيو نقط أجوش، طبعا مسيو للاحترام مع الضمير فو، يبقى التانية. رقم 6 نقط سات بال فوتو، ده أمر مع أمر، يبقى نختار اللي هي التانية، ما بنختارش الأولى ولا المصدر. رقم 7 علي نقط لا بريمير، طبعا علي جاي بعده كوما، إذا أمر مع الضمير تي، يبقى نختار الأولى. رقم 8 زوي إي نيكولا، زوي إي نيكولا نقط أو سينما، ده كده جملة خبرية مصرفة مع الضمير il avec s، إذا نختار الأولى. رقم 9 مسيو نقط أجوش، طبعا
ده كده للاحترام مع الضمير فو، اذا نختار التانية. تعالوا نشوف بعد كده عندنا حاجة اسمها الأعداد الرقمية والأعداد الترتيبية. الأعداد الرقمية زي 1 2 3 4 5 وهكذا. أما الأعداد الترتيبية إن أنا هقول الأول الثاني الثالث الرابع وهكذا. في جمل ينفع معاها أعداد ترتيبية وفي جمل بينفع معاها أعداد رقمية. طب تعالوا نشوف كده ازاي بنحول الاعداد الرقميه الى اعداد ترتيبيه. بنحول الاعداد الرقميه الى اعداد ترتيبيه ان انا بزود المقطع اللي هو يم. يعني مثلا زي دو هتبقى دوزيام، تخوا تروازيام، كاتخ كاتخيام بس بنحذف حرف الاو، سانك سانكيام بس بنزود حرف الاي وهكذا. ولاحظ ان انا ما حطيتش المقطع ده في العدد واحد لان العدد الترتيبي بتاع العدد واحد اللي هي 1 بتبقى بريمير والاخير يعني ديرنييه. لاحظ ان كل الاعداد الترتيبيه تنفع مذكر وتنفع مؤنث ما عدا كلمه بريمير وكلمه ديرنييه. كلمه بريمير دي كده مذكر، اما بريمير دي كده مؤنث يعني بزود الاو والاكسون. كلمه ديرنييه دي كده مذكر، اما ديرنيير دي كده مؤنث. تعالوا نشوف كده بعض الامثله. تعالوا نشوف امثله على الجزء ده. اول مثال بيقول لي اتون بوا يعني انتظرني، او نقط ف عايز اقول في الاشاره. طبعا هنا لازم اقول الاولى او الثانيه او الثالثه، يعني لازم عدد ترتيبي. وطبعا كلمه او ف مذكر، او بتيجي مع المذكر، اذا اختار الاخيره اللي هي تغوزيم، لان قلنا ان كل الاعداد الترتيبيه مذكر ومؤنث ما عدا بريمير ودرنيير. رقم 2 برون لا نقط ري، طبعا لا نقط ري ادروات يعني امشي في الشارع. طبعا عايز اقول الاول او الثاني او الثالث. طبعا برون لا نقط ري ادروات، طبعا المفروض هنا اقول امشي في الشارع الاول او الثاني. كلمة لاري مؤنث اذا نختار الاولى اللي هي دوزيام. رقم 3 جابيت او نقط ايطاج انا اسكن. كلمة ايطاج يعني طابق، عايز اقول في الطابق الاول او الثاني او الثالث. كلمة ايطاج مذكر قبلها او مذكر، اذا نختار تروازيام اللي هي الاخيرة لانها تنفع مذكر ومؤنث. اما بريمير ودرنيير دي كده مؤنث. رقم 4 نوز هابيتون نقط دوزيام ايطاج. دوزيام ايطاج ده كده مفرد مذكر، اذا نختار التانية اللي هي او. اما رقم 5 بيقول لي بريني نقط دوزيام ري. طبعا كلمة دوزيام ري مؤنث، ري مؤنث، يبقى نختار الا اللي هي الاخيرة. رقم 6 سارة اي اون نقط اني سيكوندير. سارة بتكون في الصف الثاني الثانوي. طبعا كلمة اني مؤنث يبقى نختار دوزيام اللي هي الاولى. بعد كده عندنا تأنيث الوظائف. باختصار ان الوظيفة اللي بتنتهي بحرف الأ بتكون مؤنثة، لو ما بتنتهيش بحرف الأ بتكون مذكرة. القاعدة التانية عندنا وظائف بتنتهي أصلا بحرف الأ، يبقى دي تنفع مذكر وتنفع مؤنث. زي مثلا اللي هي بيلوت اللي هو طيار، زي فيترينير طبيب بيطري، زي جورناليست اللي هو الصحفي، زي بانتر اللي هو رسام، زي فوتوغراف اللي هو مصور، زي دونتيست طبيب أسنان، زي فلوريست اللي هو بائع الزهور. وفي عندنا كلمتين ما بيتغيروش في التأنيث اللي هي كلمة ميديسان وكلمة بومبيي. تعالوا نشوف بعض الأسئلة. أول سؤال بيقول لي مامير اي نقط. طبعا مامير اللي هي أمي دي طبعا كده مفرد مؤنث، يبقى المفروض نختار الوظيفة اللي آخرها حرف الأ اللي هي كلمة فارماسيان. سات فام هذه المرأة اي نقط. طبعا المفروض سات فام دي كده مفرد مؤنث. طبعا ما عنديش هنا أي وظيفة منتهية بحرف الأ، بس كلمة ميديسان لا تتغير عند التأنيث، إذن أختار كلمة ميديسان. مونونكل اي نقط. طبعا الفاعل عندي مونونكل مفرد مذكر، ولو جيت شفت الصفات أو الوظائف اللي عندي هتلاقيها كلها منتهية بحرف الأ، يبقى في واحدة لا تتغير عند التأنيث أو أصلا الأ من أصل الكلمة اللي هي كلمة جورناليست.
رقم 4 sa mère نقط. طبعا sa mère كده مفرد مؤنث، المفرد المؤنث اللي هي actrice اللي هي التانية. رقم 5 mon voisin ده كده مفرد مذكر. المفرد المذكر طبعا انا عندي كله منتهي بحرف ال يبقى vétérinaire دي تنفع مذكر ومؤنث. طيب تعالوا نشوف كده الأسئلة دي. بيقول لي نقط tu fais يعني أنت تعمل، يبقى المفروض أقول ماذا تعمل، يبقى أختار كاسك اللي هي الأولى. أما لو قلت tu fais نقط أنت برضو تعمل، يبقى برضو هقول ماذا تعمل، بس طالما جاية بعد الفاعل والفعل قال لي كاسك تتحول إلى كوا، يبقى أختار كوا. أما لو قلت إيه تا بروفيسيون، إيه تكون وظيفتك، يبقى ما هي وظيفتك، ما اللي هي كل، يبقى نختار التالتة. وكلمة بروفيسيون اللي هي مفرد مؤنث، يبقى اختار التالتة اللي هي كل. رقم 1 نقط لو ميديسان في. لو ميديسان اللي هو الطبيب، في اللي هو يعمل. طبعا أنا ينفع أقول ماذا يعمل الطبيب وأين يعمل الطبيب، بس هنا في قاعدة بتقول إن أداة الاستفهام أو بتيجي مع فيرب ترافايي، أما كو أو كاسك بتيجي مع فيرب فار. إذا في المثال الأول نقط لو ميديسان في أختار كو اللي هي بمعنى ماذا، ما ينفعش أختار أو. أما رقم 2 بيقول لي نقط لو ميديسان ترافاي، برضو ترافاي بمعنى يعمل، هنا أختار أو ما ينفعش أختار كو، يبقى أختار الأخيرة. رقم 3 que نقط vous dans la vie، برضو هنا الفو طبعا تصريف الفعل مع الفو يا إما التانية يا إما التالتة، بس طالما في أداة الاستفهام اللي هي que بمعنى ماذا أختار التانية اللي هي fait. بعد كده عندنا فيرب فاغ والأنشطة الرياضية. تعالوا نشوف مع بعض الأول تصريف فيرب فاغ. تصريف فيرب فاغ اللي هو je fais tu fais, il fait, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. اللي هو فيرب فاغ بمعنى يمارس. فيرب فاغ بيجي بعده اللي هو الدو اللي احنا بنسميها أداة التجزئة، زائد النشاط الرياضي بأداة المعرفة. يعني لو عايز أقول مثلا أنا أمارس كرة القدم، هقول je fais de le football، بس طبعا في الفرنساوي مفيش حاجة اسمها de le. المفروض الدو لما بيجي بعدها اللو بتتحول إلى دي، والدو زائد اللا بتتحول إلى دو لا، والدو زائد ال أبوستروف بتبقى دو ال أبوستروف، والدو زائد ال اس بتبقى دي اس. خلي بالك ان كل الرياضات التي تنتهي بحرف ال بتكون مؤنثة، يبقى احنا دلوقتي عرفنا المذكر والمؤنث. الرياضات اللي هتلاقيها بتنتهي بحرف ال هتبقى مؤنث، ما بتنتهيش بحرف ال بتبقى مذكر. طبعا ما عدا الثلاث كلمات دول، كلمة سيكليزم، لو سيكليزم اللي هي ركوب الدراجات، لو سيكليزم، ولو دلتا بلان، لو دلتا بلان اللي هي الطائرات الشراعية، ولو باتيناج اللي هو الباتيناج. يبقى تعالى نرجع تاني. لو قلت je fais de le football، طبعا مفيش حاجة اسمها de le، قلنا هتبقى du football. لو انا عايز اقول مثلا انا امارس ركوب الدراجات، هقول je fais du cyclisme، طبعا دي عبارة عن de زائد le. عايز اقول مثلا انا امارس السباحة، طبعا كلمة ناتاسيون اعرف ان اي كلمة منتهية بالمقطع ده اللي هو سيون بتكون مؤنث، يبقى اقول je fais de la natation. بعد كده لما اقول je fais نقط بوكس، هقول je fais de la boxe، انا امارس الملاكمة، يبقى je fais de والبوكس مؤنث يبقى تاخد لا، يبقى de la. لو عايز اقول مثلا انا امارس تسلق الجبال، تسلق الجبال اسمها l'escalade، l'escalade يبقى اقول je fais de l'escalade، je fais de l'escalade. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة عشان يجيلك الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله، وانتظر برضو فيديو لمراجعة اهم المواقف وازاي بنحل المواقف،
واستناني بقى في المراجعة النهائية ان شاء الله. لو انت مش متابع معايا هتلاقي لينك في اسفل الفيديو في شرح الدروس بالترتيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بناء على طلبكم ان شاء الله هعمل النهاردة في الفيديو ده مراجعة على الوحدة التانية للصف الثاني الثانوي. انا عارف ان انا غبت عليكم شوية، بس اعذروني عشان انا برضو مشغول في شغلي الخاص، بس علشان برضو ما سيبكمش ان شاء الله هنزل المراجعة بتاعت القواعد. قبل ما نبدأ انزل اعمل كومنت صلي فيه على سيدنا محمد. اول درس في الوحدة التانية كان بيتكلم عن الطقس في الفصول الاربعة، ازاي بنوصف الطقس وازاي بنسأل عن الطقس. طبعا قلنا قبل كده بنسأل عن الطقس بأداة الاستفهام كال، بنقول كال تون فتيل، كال تون فتيل. اول سؤال بيقول لي نقط تون فتيل اوجوردوي. تون اللي هي بمعنى الطقس، طبعا المفروض ان انا هقول كال تون فتيل اوجوردوي، يعني ما هو حال الطقس اليوم. وخلي بالك ان انا قلت قبل كده ملحوظة مهمة جدا، ان لو لقيت الحاجة اللي انا بسأل عليها موجودة في الجملة اختار كال. طبعا انا هنا بسأل عن كلمة الطقس او بسأل عن الطقس وكلمة الطقس موجودة، اذا اختار كال. خلي بالك من جزئية كمان، ان كلمة تون بتنتهي بحرف الاس ولكنها مفرد مذكر، الاس من اصل الكلمة، اذا مش هختار الاخيرة. ولما بنيجي نوصف الطقس بنستخدم التعبير اللي هو il fait. يبقى عندنا السؤال عن الطقس بقول كال تون فيتيل اوجوردوي، ما هو حال الطقس اليوم. لما باجي اجاوب بستخدم بعض التعبيرات زي ما اقول il fait. il fait يعني الطقس يكون، زائد بعض الصفات زي مثلا il fait beau الطقس جميل، زي il fait chaud الطقس حار، زي il fait mauvais الطقس سيء، زي il fait froid الطقس بارد. تاني حاجة بنستخدم التعبير اللي هو le temps est اللي هو الطقس يكون. تالت حاجة بنستخدم التعبير اللي هو il y a اللي هو بمعنى يوجد، il y a يوجد. وساعات برضو بستخدم il y a اللي هي يوجد، وبيجي بعدها أدوات التجزئة اللي هي du والدو لا والدو الابوستروف والدي اس زائد الاسم اللي بنوصف بيه الطقس. زي مثلا لما اقول il y a du soleil، طبعا du بتيجي مع المذكر، كلمة soleil اللي هي شمس يعني الشمس ساطعة. او لما اقول il y a du vent يعني يوجد رياح. ممكن اقول il y a de la pluie يوجد مطر، او il y a de la neige يوجد التلج، او ممكن اقول il y a de l'orage يوجد عاصفة، il y a de l'orage. او ممكن اقول il y a du nuage يوجد سحب او ضباب. في ملحوظة مهمة بتقول عند النفي تحول ادوات التجزئة الى دو او دي ابوستروف. ادوات التجزئة اللي هي دي ودو لا ودي الابوستروف ودي اس في النفي هتتحول الى دو او دي ابوستروف. اذا زي ما اقول il n'y a pas لا يوجد دو بلوي اي امطار، il n'y a pas de pluie. والجزئية دي بيجي يقول لي مثلا نقط دو سولي اون ايتي ايه شمس في الصيف. طبعا هنا اختار إليا لان جاي بعدها اداة التجزئة اللي هي دو. اما هنا بيقول لي نقط دو بلوي اون ايتي، هنا اختار il n'y a pas لان جاي بعدها الدو، والدو دي بتيجي في النفي، لا يوجد اي امطار اون ايتي في الصيف. بعد كده بنوصف السماء اللي هي لسيال ايه، وبعد كده بنقول اذا كانت صافيه او مغيمه. بعد كده لسيال ايه السماء تكون، زي لسيال ايه بلو السماء صافيه او زرقاء، لسيال اكلير السماء صافيه، او لسيال اجري او كوفاغ. الاتنين كلمه جري وكلمه كوفاغ بتدل ان السماء فيها سحب، يبقى للسيال اجري يعني السماء مغيمة. في عندنا بعد كده حاجة بنسميها لو فيرب امبيرسونيل اللي هي الافعال غير الشخصية. والافعال غير الشخصية دي هي الافعال التي لا تصرف الا مع الضمير il فقط. طبعا كل الافعال في الفرنساوي بنصرفها مع الجو والتي والإل والإل وهكذا. اما في افعال ما بتتصرفش الا مع الضمير il بس، لانها بتعبر عن احداث لا يمكن ان تنسب الى شخص معين. زي مثلا فالوار، فالوار بمعنى يجب،
بتتصرف مع إيل بس، بتبقى إيل فو اللي هي بمعنى يجب عليك أو يجب عليكم. فيرب بلوفوار اللي هي بمعنى تمطر، الفعل ده مهم جدا، بيبقى إيل بلو، إيل بلو. زي إجراك وفيرب أفوار اللي هي بتبقى إيليا، إيليا اللي هي يوجد. زي نيجي، نيجي اللي هي بمعنى تمطر تلج، برضو ما بتتصرفش إلا مع الضمير إيل بس، هتبقى إيل نيج. طبعا ده مجموعة أولى، نحذف ال R ونضع حرف ال E. طيب إزاي بنسأل عن الفصول الأربعة؟ بنسأل عن الفصول الأربعة بأداة استفهام اسمها أونكال، أونكال سيزون، في أي فصل نو سوم أو سوم نو، يبقى أونكال سيزون، أونكال سيزون. وخلي بالك إن كلمة سيزون فصل مؤنث، إذا تاخد كال المؤنثة. أنا لما أجي أجاوب بقول نو سوم، إحنا بنكون أونيتي في الصيف، أو أونيفار في الشتاء، أو أونوتان في الخريف، أو أوبرنتون اللي هي في الربيع. ولو لاحظت هتلاحظ إن كل فصول السنة واخدة حرف الجر أون، واخدين حرف الجر أون، أونيتي، أونيفار، أونوتان، ما عدا اللي هي برنتون اللي هو فصل الربيع بياخد أو، بياخد أو. إذا الثلاث فصول المبدوءة بحرف متحرك واخدة أو، أما الربيع البادئ بحرف ساكن واخد أو. وخلي بالك ان حروف الجر دي بتترجم بمعنى في، يعني اون ايتي يعني في الصيف، اونيفار في الشتاء، اونوتان في الخريف، او برنتون في الربيع. اما لو ما اترجمتش بمعنى في، اذا اختار اداة معرفة. زي مثلا لما اقول نقط ايتي الصيف، جو في على مير اذهب الى البحر، يبقى المفروض اقول في الصيف، يبقى طبعا هتبقى اونيتي. لو قلت نقط ايفار جو في دو سكي، ايه الشتاء انا بمارس التزحلق على الجليد، يبقى في الشتاء، يبقى اونيفار. اما لما اقول جيم نقط ايفار انا احب، يبقى الشتاء، يبقى انا مش محتاج حرف جر، اذا اختار الا ابوستروف. لما اقول نقط اوتان اي ما سيزون بريفيري، اوتان اللي هو الخريف، الخريف فصلي المفضل، اذا اختار الا ابوستروف. رقم 5 نقط برينتون لو زاربر سون اونفر، يعني المفروض اقول في الربيع الاشجار تكون في خضراء، يبقى طبعا في الربيع يبقى اقول او اللي هي الاولى. دي بعض المعلومات المهمة جدا في الدرس الرابع. دي اهم الكلمات اللي بتيجي في المذكر والمؤنث. عندك المذكر ان اربر اللي هي الشجرة، ان إليمون عنصر، ان تون اللي هو الطقس، ان كليما المناخ، ان سكارابي الجعران، ان انسكت ان انسكت اللي هي حشرة، ان انسكت، ان فون رياح، لو سولي الشمس، لو سيال السماء. اما المؤنث ان سيزون فصل، ان فوغي الغابة، لا مير البحر، لا مونتاني الجبل، لا كامباني الريف، لا كوكسينيل الدعسوقة، لا ريفيار اللي هي النهر. ودي بيجيبها لي في الاختيارات، يعني يقول لي نقط طون فتيل، ما هو حال الطقس؟ المفروض ان انا اختار الاولى اللي هي كل. طب خلي بالك ان كلمة طون دي مفرد مذكر والاس من اصل الكلمة، يعني ما اختارش اللي هي الاخير اللي هي التالتة. رقم 2 نقط إليمون دو لا ناتور امتي، كلمة إليمون مذكر ودي جمع، يبقى اختار التالتة اللي هي الجمع المذكر. كال إليمون أي عنصر من عناصر الطبيعة تحبها. إليا نقط أربر، كلمة أربر شجرة مفرد مذكر، إذا اختار ان. اونيتي في الصيف، جيفي نقط مار أذهب إلى البحر، يبقى جيفي طبعا فيرب ألي بيجي بعده حرف الجر يبقى à la mer. Je fais du ski أمارس التزحلق على الجليد. نقط مونتاني في الجبل، يبقى à la montagne اللي هي التالتة. السؤال السادس لو شيان الكلب، ايه نقط انيمال، طبعا كلمة انيمال مذكر، اذا اختار الاولى ان انيمال. لا كوكسينيل اللي هي الدعسوقة، ايه نقط انسكت. خلي بالك ان معظم الطلبة بيجوا لك
الدعسوقة بتكون حشرة، حشرة مؤنث يبقى اختار التانية. اعرف ان كلمة انسكت مذكر، اذا اختار الاولى ان انسكت. لو قلت للشيان ني با نوت انسكت هتبقى ان. طب ثانية، مش احنا قلنا قبل كده في النفي بتحول ادوات النكرة الى دي او دي ابوستروف، يبقى المفروض نختار الاخيرة. طب كمل، قلنا مع جميع الافعال ما عدا فيرب اتر، و اس تي ده كده فيرب اتر، اذا اختار الاولى، الاداة مش هتتحول. رقم 9 il n'a pas نقط امي، هنا بقى في نفي عادي خالص، الاداة تتحول الى دي، يبقى نختار الاخيرة دي ابوستروف. بيقول لي بارل دي تون، تحدث عن الطقس، دون لي 4 سيزون، في الفصول الأربعة. الموضوع ده من أهم الموضوعات برضو اللي عندك في المنهج. أول حاجة بيقول لي on été في الصيف، il fait chaud يعني الطقس بيكون حار، il y a du soleil يعني الشمس ساطعة. on été في الصيف on met des vêtements légers يعني بنرتدي ملابس خفيفة. en hiver في الشتاء il fait froid يعني الطقس بيكون بارد. et il pleut والسماء تمطر. en hiver في الشتاء on met des vêtements chauds بنرتدي ملابس ثقيلة. en automne في الخريف il fait mauvais الطقس بيكون سيء. et il y a du vent وبيوجد رياح. au printemps في الربيع il fait beau الطقس جميل. و il y a de fleurs وبيوجد زهور. الموضوع السادس يقول لي parle des activités pendant les 4 saisons، تحدث عن الأنشطة في الفصول الأربعة. أول جملة on été في الصيف il fait chaud الجو بيكون حر. on va à la piscine بنذهب إلى حمام السباحة. on été في الصيف on va aussi ممكن نذهب أيضا à la plage إلى الشاطئ. en hiver في الشتاء il neige السماء بتمطر تلج. on fait du ski بنمارس التزلج على الجليد. en automne في الخريف il fait mauvais الطقس سيء. on regarde la télévision بنشاهد التلفزيون. au printemps في الربيع il fait doux الجو بيكون لطيف. on fait du vélo بنمارس ركوب الدراجات. تعالوا نشوف بعض الأسئلة. أول سؤال بيقول لي إليا نقط بلوي، طبعا إليا بيجي بعدها أداة تجزئة، وكلمة بلوي مؤنث إذا نختار دولا الأخيرة. il n'y a pas نقط بلوي، اتفقنا إن il n'y a بيجي بعدها دو أو دي أبوستروف. 3 il نقط اونيفير، il نقط اونيفير يبقى il بلو اللي هي الأخيرة اللي هي بمعنى السماء تمطر. رقم 4 il fait نقط au printemps il fait beau اللي هي الأولى اللي هي بمعنى الطقس جميل. أما رقم 5 بيقول لي le temps est نقط au printemps، le temps برضو مفرد مذكر إذا أختار الأولى beau. رقم 6 بيقول لي la météo est نقط، la météo برضو معناها المناخ بس مؤنث إذا أختار الأخيرة اللي هي belle. السؤال السابع إليا نقط سولي، طبعا كلمة سولي مذكر إذا أختار دي الأولى. رقم 8 نقط برينتون الفيبو، يبقى طبعا هتبقى أو برينتون، كل فصول السنة بتاخد أو ما عدا الربيع بتاخد أو. رقم 9 لسيال اي نقط، طبعا كلمة لسيال مفرد مذكر إذا أختار الأولى بلو. 10 اونيفير نقط بلو، اونيفير في الشتاء تمام تبقى il bleu السماء تمطر il bleu. 11 ce n'est pas نقط كوكسينيل، كلمة كوكسينيل اللي هي الدعسوقة ودي مفرد مؤنث إذا أختار إن، واخترت إن ما اخترتش ده علشان هنا فيرب إتر مفيش حاجة تتحول. رقم 12 لا كوكسينيل الدعسوقة ايه نقط انسكت، خلي بالك من الكلمة دي قوي، كلمة انسكت اللي هي بمعنى حشرة مفرد مذكر إذا أختار التانية. رقم 13 نقط برانتون il fait beau، يبقى تبقى او برانتون اللي هي في الربيع.
طب نقط été il fait chaud يبقى on été في الصيف الطقس بيكون حار. نقط été et ma saison préférée المفروض اقول الصيف بيكون فصلي المفضل يبقى اقول l'été اللي هي الاخيرة et ma saison préférée. رقم 16 le temps نقط froid طبعا le temps بيجي بعدها est le temps est froid. اما لو انا قلت il نقط froid en hiver طبعا هتبقى il fait froid الطقس بيكون بارد في الشتاء. رقم 18 نقط élément de la nature tu aimes كلمة élément اللي هي بمعنى عناصر الطبيعة ودي مذكر اذا اختار الجمع المذكر اللي هي الاولى. اما رقم 19 بيقول لي نقط saison tu détestes ايه فصل تحب اذا اختار الاخيرة اللي هي كال. رقم 20 نقط temps il fait طبعا temps مفرد مذكر والاس من اصل الكلمة اذا مفرد مذكر الاخيرة. رقم 21 نقط بو يبقى ايه جميل يبقى هقول il fait beau اللي هو الطقس جميل. طيب نقط دي سولي طبعا هتبقى il y a du soleil اللي هي الشمس ساطعة. اما لو قلت نقط دو سولي طالما في دو اذا الجملة منفية يبقى اختار il n'y a pas اللي هي الاخيرة. رقم 24 il y a نقط فون طبعا هتبقى il y a du vent اللي هي اللي هي التانية il y a du vent. اما لو قلت il n'y a pas نقط بلوي طبعا هتبقى الاولى طالما في نفي اذا الاداة تتحول الى دي. خلي بالك من الكلمات المذكرة والمؤنثة اللي في الدرس عشان بتيجي كتير جدا. خلي بالك في النفي عند النفي تحول أدوات النكرة إلى دي أو دي أبوستروف مع جميع الأفعال ما عدا فيرب إتر. بعد كده في الدرس الثاني من الوحدة الثانية خدنا حروف الجر اللي بتيجي قبل المدن والدول والقارات. قلنا عندنا 5 أفعال بتيجي قبل المدن والدول والقارات زي فيرب ألي اللي هو يذهب، فواياجي اللي هو بمعنى يسافر، أبيتي اللي هو يسكن، وفيفر يعيش، وترافايي اللي هو بمعنى يعمل. الافعال دي لو احنا حطينا بعدها اي مدينه لازم حرف الجر اللي معاها يترجم بمعنى في او الى. حروف الجر اللي بتيجي مع الافعال دي اللي هو حرف الجر وحرف الجر او وحرف الجر اون او افيك اكس. تعالوا نشوف مع بعض. زي ما قلنا اول حرف جر اللي هو حرف الجر بياتي قبل جميع المدن زي مثلا اما اقول je vais à Paris اللي هو أنا أذهب إلى باريس. وطبعا باقي المدن زي كلمة نيس اللي هي مدينة نيس، ومارسي مارسيليا، وليون ليون، ودول أهم 4 مدن في فرنسا. روم اللي هي روما عاصمة إيطاليا، زي لندن اللي هي لندن، بروكسل العاصمة بروكسل ودي عاصمة بلجيكا، زي ألكسندري زي طنطا المحلة، أسيوط أي مدينة بتيجي قبلها حرف الجر ما عدا كار اللي هي القاهرة، وفيوم الفيوم، وسيناي وهافر. طبعا ما عدا كار ما عدا القاهرة وفيوم وسيناي وهافر. هافر دي مدينة في فرنسا اسمها هافر، دول بيجي قبلهم يبقى اقول مثلا il va au Caire، il va au فيوم، il va au سيناي، il va au Havre. الحاجة التانية حرف الجر بيأتي قبل جميع الجزر. قبل الجزر زي جزيرة مالطا، وشيبر اللي هي قبرص، وكوبا اللي هي جزيرة كوبا. وعرفنا ان الدول المذكرة بتاخد حرف الجر او زي مثلا اما اقول je travaille au Soudan، je travaille au Japon، زي au Brésil، زي au Mexique. طبعا قلنا الدول المذكرة هي الدول التي لا تنتهي بحرف الأ، أما الدول المؤنثة هي الدول التي تنتهي بحرف الأ، طبعا ما عدا كلمة مكسيك وكلمة زيمبابوي. مكسيك وزيمبابوي، أو برتغال، أو ماروك، أو ماروك، أو مكسيك، أو مكسيك، أو زيمبابوي، أو زيمبابوي. يبقى الدول المذكرة هي الدول التي لا تنتهي بحرف الأ، طبعا قلنا ما عدا
كلمة مكسيك وكلمة زيمبابوي. بعد كده عندنا حرف الجر اون. حرف الجر اون بيجي قبل الدول المؤنثة، والدول المؤنثة هي الدول التي تنتهي بحرف الأو، زي إيجيبت، زي إيطالي، زي فرنسا، زي انجلترا، زي اسباني، زي الماني، وهكذا. وكمان بتيجي قبل الدول المذكرة المبدوءة بحرف متحرك، زي مثلا إيراق وإيران، أون إيراق العراق، وأون إيران. رقم 3 حرف الجر أون برضو بيجي قبل القارات، زي أما أقول لإيجيبت أون أفريك في أفريقيا، زي آسي، زي إيروب، زي أمريك دي نور، زي أمريك دي سود، زي أسترالي، وهكذا. بعد كده او افيك اكس بتيجي قبل الدول الجمع، زي ايتازوني الولايات المتحدة، زي بيبا دي مجموعة جزر في اوروبا اهمها دولة هولندا، زي الفلبين، زي اميرات اللي هي الامارات. وبتيجي قبل الجزر الجمع زي اوزونتي اللي هي اونتي، دي جزر في المحيط الهادي. تعالوا نشوف مع بعض حل أسئلة كتاب برافو. تعالوا نشوف مع بعض حل أسئلة على حروف الجر، صفحة 224 من كتاب برافو. أول سؤال بيقول لي إيه لابيت نقط إيتازوني. طبعا إيتازوني دي كده دولة جمع، إذا هتاخد أو أفيك إكس اللي هي التانية. رقم 2 بيقول لي tu vas en vacances، أنت هتذهب إلى الأجازة نقط إند. طبعا دي دولة مؤنثة تاخد أون اللي هي التانية اللي هي الهند. لو كندا نقط أمريك، طبعا أمريك دي قارة تاخد أون اللي هي الأخيرة، أون أمريك دو نور. جو سوي نقط نيس، نيس دي مدينة في فرنسا، إذا تاخد حرف الجر اللي هي التالتة. رقم 5 إيلي نقط فيوم، فيوم تاخد حرف الجر أو اللي هي الأخيرة. مي بارون فون نقط إيطالي، إيطالي دي دولة مؤنثة عشان آخرها حرف الأو، إذا تاخد حرف الجر اللي هي أون اللي هي التانية. رقم 7 جو ترافاي نقط موسكو، موسكو دي عاصمة روسيا، إذا مدينة فتاخد حرف الجر اللي هي التالتة. رقم 8 فوزابيتي نقط غريس، دي دولة مؤنثة، إذا تاخد حرف الجر أون اللي هي التانية. رقم 9 فابيو نقط برازيل، طبعا البرازيل دولة مذكرة، إذا تاخد أو اللي هي الأخيرة. رقم 10 إلابيت نقط مدريد، مدريد دي عاصمة أسبانيا يعني مدينة، يبقى تاخد حرف الجر اللي هي الأولى. نوزالون نقط بيبا، طبعا دي كده جمع، إذا تاخد أو أفيك إكس اللي هي التالتة. ميسي فا نقط بارسلون، طبعا دي مدينة، إذا تاخد حرف الجر اللي هي التالتة. كاتيا فا نقط فلبين دي جمع، إذا تاخد أو أفيك إكس اللي هي التانية. إيلابيت نقط فيتنام، دي دولة مذكرة، إذا تاخد أو اللي هي الأخيرة. نوزالون نقط لندن، دي مدينة اللي هي لندن، إذا تاخد حرف الجر اللي هي الأولى. بعد كده خدنا السؤال عن الجنسيات وتأنيث الجنسيات. طبعا بنسأل عن الجنسية بأداة الاستفهام اللي هي كال، زي ما اقول كالي تا ناسيوناليتي اللي هي ما هي جنسيتك، ولما برد بقول جسوي والجنسية. تعالوا نشوف مع بعض تأنيث الجنسيات. بعد كده عندنا صفات الجنسية. تأنيث صفات الجنسية أول حاجة قال لي تؤنث بإضافة حرف الأو إلى آخرها. لما عاوز أأنث صفة الجنسية أحط في الآخر حرف الأو، زي مثلا كلمة فرونسي هتبقى فرونسيز، زي بورتوغي تبقى بورتيجاز، ماروكان ماروكان، ألمان ألموند، سودوا اللي هي سويدي تبقى سودواز، أولندي تبقى أولنديز، زي إسبانيول إسبانيول أحط حرف الأو، شينوا تبقى شينواز، أونجلي أونجليز، مكسيكا مكسيكان، وهكذا. زي ما اقول إليه فرونسي هو فرنسي، طب عايزة أنسها تبقى إليه فرونسيز. يبقى أول حاجة اللي تؤنث بإضافة حرف الأو إلى آخرة. رقم 2 الصفة التي تنتهي بالإي أو إن، اللي تؤنث بإضافة إن أو إلى آخرة، يبقى بنضاعف حرف الإن
وبنضع حرف ال زي إيطاليان تبقى إيطاليان، إنديان إنديان، إيجيبسيان إيجيبسيان، كنديان كنديان، وهكذا. يبقى الصفة التي تنتهي بال تؤنث بإضافة N إلى آخرها. دي بقى مهمة، الصفة اللي بتنتهي بحرف ال تبقى كما هي عند التأنيث، زي عندنا بلج اللي هو بلجيكي، وسويس اللي هي سويسري، وروس اللي هي روسي. الصفات دي هي أصلا بتنتهي بحرف ال إذن تنفع مفرد مذكر وتنفع مفرد مؤنث، زي ما أقول إيلاريس إيلاريس. ودي بيجيب لي الفاعل مفرد مذكر، يعني يقول لي نيكولا ايه نقط. وطبعا الإجابات كلها هتكون بتنتهي بحرف ال طبعا أنا أختار ريس لأن ريس ال من أصل الكلمة، إذا تنفع مذكر وتنفع مؤنث. بعد كده في ملحوظة مهمة جدا، إن كلمة ناسيوناليتي هي كلمة مؤنثة وبتتبعها صفة جنسية مؤنثة. يعني لما أجي أقول لا ناسيوناليتي دي سامي ايه أقول إيجيبسيان، دي معناها إن الجنسية بتاعت سامي مصرية. وكمان التعبير اللي هو اتر دوريجين اللي هو معناه يكون من أصل، بيجي بعده صفة جنسية مؤنثة، زي ما أقول جون اي دوريجين يكون من أصل إيطاليان إيطالي. زي ما يقول لي أحمد اي نقط، طبعا أحمد مفرد مذكر يبقى أختار الأولى إيجيبسيان. أما لو قال لي أحمد اي دوريجين، أحمد اي دوريجين يبقى هقول إيجيبسيان اللي هي التانية، لأن التعبير ده اتر دوريجين بيجي بعده صفة مفرد مؤنث. أما لو قال لي أحمد آلا ناسيوناليتي، أحمد معاه الجنسية المصرية، يبقى برضو هختار إيجيبسيان اللي هي المؤنث عشان هي عايدة على كلمة ناسيوناليتي المؤنثة. رقم 4 بيقول لي لا ناسيوناليتي دي أحمد، جنسية أحمد بتكون، يبقى برضو أنا هوصف جنسية أحمد مفرد مؤنث، يبقى أختار التانية. بعد كده عندنا في الدرس الثالث المستقبل، المستقبل القريب لو فيتور بروش. طيب تعالوا نشوف الأول العلامات بتاعة المستقبل. تعالوا نشوف مع بعض تكوين المستقبل. طبعا المستقبل بيتكون من تصريف فيرب aller زائد الفعل في المصدر. فيرب aller اللي هو في المضارع اللي هو je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. تعالوا نشوف مع بعض كده زمن لو فيتور بروش اللي هو المستقبل القريب. أول حاجة بنعرفها في أي زمن اللي هي العلامات، علامات الدالة على المستقبل اللي هي كلمة دوما اللي هي غدا دوما، وابخي زائد فترة زمنية، زي ما أقول ابخي دوما اللي هي بمعنى بعد غد، زي ابخي دو جور بعد يومين، وهكذا. زي دون زائد فترة زمنية اللي هي بيبقى معناها في خلال، زي ما أقول دون دوزار في خلال ساعتين، حاجة تحصل بعد ساعتين. زي كلمة بيانتو اللي هي بمعنى قريبا بيانتو بيانتو. زي سيسوار اللي هي هذا المساء سيسوار. زي بروشانمو اللي هي قريبا. زي أي زمن زائد كلمة بروشان، يعني لما أقول لك لو فوندغيدي بروشان اللي هي الجمعة القادمة، يبقى عندنا دوما après دون bientôt ce soir prochainement وبروشان. والتكوين بيتكون من تصريف فيرب aller زائد الفعل في المصدر. يعني لما أقول je mange avec ma famille أنا باكل مع عائلتي، طب أنا عايز أقول أنا هاكل مع عائلتي، يبقى أقول je vais manger. طب ثانية كده، هو مش فيرب aller بمعنى يذهب؟ هل معنى دي اللي هي بمعنى أنا أذهب أكل مع عائلتي؟ لا، كده ترجمة غلط. تصريف فيرب aller هنا هيبقى فعل مساعد بمعنى سوف، يبقى أقول أنا سوف أكل avec ma famille مع عائلتي، يبقى je vais manger avec ma famille. وخلي بالك إن في الفعل ذو ضميرين، إن الضمير بيتبع الفاعل، يعني مع الجي أما أقول je vais نقط tard أقول je vais me coucher. طبعا هو المفروض المصدر اللي هو سي كوشي، بس السي دي بتتغير حسب الفاعل تبقى مي كوشي. زي ما اقول دوما جي نقط اويتار هتبقى جو في بارتير، طبعا الي والمصدر. دوما
علي نقط لو دوفوار هتبقى علي فا فاغ الي والمصدر اللي هي الأخيرة. رقم 3 سي سوار جي نقط ألفات. طبعا سي سوار بهذا المساء من علامات المستقبل، يبقى الي والمصدر يبقى جو في فينير. جو في فينير أنا سوف آتي إلى الحفلة. رقم 4 نقط إنر nous allons regarder le match. نحن سوف نشاهد المباراة. طبعا إنر دي فترة زمنية، إذا لازم أختار دون اللي هي dans une heure في خلال ساعة. nous allons regarder le match سوف نشاهد المباراة. بعد كده عندنا تصريف فيرب فينير وحروف الجر اللي بتيجي مع فيرب فينير. تعالوا نشوف مع بعض. قواعد الدرس الثالث. قواعد الدرس الثالث بتتكلم عن حروف الجر. حروف الجر اللي بتيجي مع فيرب aller، فيرب فينير، وفيرب باسser. دي أهم الأماكن اللي موجودة عندك. لازم تعرف المكان بأدوات المعرفة. ثبت الشاشة وراجع أدوات المعرفة اللي مع الأماكن دي. طيب تعالوا نشوف مع بعض كده. احنا خدنا قبل كده فيرب aller وقلنا فيرب aller بيجي بعده حرف الجر زائد المكان بأداة المعرفة. أما فيرب passer بيجي بعده حرف الجر بار زائد المكان بأداة المعرفة. أما فيرب فينير بيجي بعده حرف الجر دي زائد المكان بأداة المعرفة. وعرفنا إن فيرب aller بيجي بعده حرف الجر والمكان بأداة المعرفة، فيحصل الإدغام اللي هي أو وألا وآي الأبوستروف وأو أفيك إكس. زي ما أقول je vais à le lycée، أنا أذهب إلى المدرسة. المفروض الأ زائد اللو بتبقى أو، يعني أقول je vais au lycée. قلنا إن حرف الجر لما بيجي بعده لو بيبقى أو، والأ زائد اللا بيبقى ألا، والأ زائد ال أبوستروف بتبقى ال أبوستروف، والأ زائد ال اس بتبقى أو أفيك إكس. زي ما أقول je vais نقط lycée هتبقى je vais au lycée. سامي va نقط جار، سامي va à la gare لأن دي مؤنث. je vais نقط كلوب هتبقى je vais au club لأن كلوب مذكر. طب nous allons نقط école هتبقى à l'école ال أبوستروف عشان école مبدوء بحرف متحرك. nous allons نقط بيراميد هتبقى au بيراميد لأن كلمة براميد جمع. في عندنا كمان فيرب فينير اللي هو بمعنى يأتي. دي تصريفاته طبعا بنحط حرف الإي قبل الأن مع كل الضمائر لو لاحظت ما عدا النو والفو، وبنحذف الإي آر ونضع النهايات مع الجي اس مع التي اس مع الإل والإل تي او ان اس او زد ان او ان تي. هتبقى جو فيان، tu viens, il vient, elle vient, nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. اعرف ان فيرب فينير لما بيجي بعده حرف الجر دي زائد المكان بأداة المعرفة، الدي زائد اللو بتتحول الى دي، والدو زائد اللا بتبقى دولا، والدو زائد ال ابوستروف دي ال ابوستروف، والدي زائد ال اس بتبقى دي اس زي ما عرفنا قبل كده. يعني لما اقول je viens نقط lycée طبعا viens بتاخد دو، وكلمة lycée مذكر اذا اختار دي. لو قلت سامي viens نقط جار طبعا فينير بتاخد دو، وكلمة جار مؤنث يبقى دولا. لو قلت je viens نقط كلوب viens بتاخد دو، وكلوب مذكر اذا تبقى دي. لما اقول نو فينو نقط ايكول طبعا فينير هتاخد دو، وإيكول ال أبوستروف يبقى دي ال أبوستروف. نو فينو نقط بيراميد طبعا فينو تاخد دو، وبيراميد جمع إذا تاخد دو اس. تعال نشوف أمثلة. أول مثال بيقول لي جو في نقط ميزي. طبعا في فيرب aller بياخد حرف الجر وكلمة ميزي مذكر إذا تبقى أو اللي هي التانية. il vient نقط ميزي. شوف الأول الفعل اللي عندك اللي هو فيرب فينير وبياخد حرف الجر دي. كلمة ميزي مذكر إذا تبقى دي اللي هي الأولى. je passe نقط لو ميزي.
طبعا هتبقى جو باس، فيرب باسي بياخد حرف الجر بار زائد المكان. رقم 4 إيل باس نقط لو ميديسان، فيرب باسي مع العاقل بياخد شي، يبقى أقول إيل باس شي لو ميديسان، هو مر عند الطبيب. جو في نقط لو ميديسان برضه فيرب ألي مع الشخص العاقل بياخد شي، يبقى أقول شي لو ميديسان. جو في نقط ستاسيون، طبعا في فيرب ألي هياخد حرف الجر وستاسيون مؤنث يبقى ألا. رقم 7 إيل فيان نقط ستاسيون، طبعا فيرب فينير بياخد دي وستاسيون مؤنث يبقى تاخد دولا. يبقى الفكرة انك تشوف الفعل اللي عندك والمكان اللي بعده مذكر ولا مؤنث. الفعل اللي عندك فيرب عليه يبقى تاخد حرف الجر وبعد كده تشوف اللي بعده مذكر ولا مؤنث وهيحصل ادغام. لو عندك فيرب باسي هيجي بعده بار، لو عندك فيرب فينير هيجي بعده دي وتشوف اللي بعده. لو مذكر هيبقى دي، لو مؤنث هيبقى دولا، لو مبدوء بمتحرك يبقى دي ال ابوستروف، لو جمع يبقى دي اس، وهكذا. بعد كده عندنا فيرب فينير، ودي بيجي بعدها الدي اللي هي دي زائد الدول المذكرة والأربع مدن. أفكرك الدول المذكرة اللي هي الدول اللي ما بتنتهيش بحرف الأ، أما الأربع مدن اللي هي كار، فيوم، سيناي، هافر. وفيرب فينير بيجي بعده دو زائد الدول المؤنثة والمدن، وبيجي بعدها فيرب فينير زائد دو أبوستروف مع الدول أو المدن المبدوءة بحرف متحرك، وبتيجي بعدها دو اس زائد الدول الجمع. احفظ دول وبعد كده تعال نشوف بعض الأسئلة. أول سؤال بيقول لي جو فيان نقط كندا، فيرب فينير جاي بعده كندا دولة مذكرة إذا تاخد دو اللي هي الأولى. رقم 2 جو فيان نقط فرانس، فيرب فينير جاي بعده دولة مؤنثة إذا تاخد دو اللي هي التالتة. رقم 3 إل فيان نقط إيتازوني، دي كده دولة جمع إذا تاخد دو اس اللي هي الأخيرة. رقم 4 جو فيان نقط كار، طبعا الأربع مدن كار، فيوم، سيناي، هافر مع فيرب فينير بتاخد دو اللي هي الأولى. إل فيان نقط إيجيبت، طبعا إيجيبت مبدوء بحرف متحرك إذا تاخد دو أبوستروف. رقم 6 جو فيان نقط روم، طبعا دي مدينة تاخد دو اللي هي التالتة. رقم 7 جو فيان نقط مكسيك، فيرب فينير مع المذكر بتاخد دو، طبعا مكسيك تنتهي بحرف الأ ولكنها مذكر إذا تاخد دو اللي هي الأولى. بس كده، لو عجبك الفيديو شير للفيديو عشان غيرك يستفيد، اشترك في القناة عشان يجيلك الفيديوهات اللي جاية إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. طبعا اللي شاف تصريحات وزير التربية والتعليم في الفترة اللي فاتت هيعرف ان الامتحانات احتمال يكون فيها مقالي، خاصة في اللغات. يعني العربي هيبقى عندك التعبير، الانجليزي هيبقى عندك الباراجراف وعندك الترجمة، في الفرنساوي او الالماني عندك الايميل وعندك الموضوع. علشان كده في الفترة اللي جاية هبدأ انزل لك بعض الفيديوهات اللي هتساعدك ان انت تحل الايميل بشكل جيد. النهاردة اول فيديو ان شاء الله من الفيديوهات دي، هنعرف مع بعض ازاي بنحل الايميل وهنحل ايميلات على اول وحدة. بس قبل ما نبدأ انزل اعمل كومنت صلي فيه على سيدنا محمد وشير للفيديو عشان غيرك يستفيد. في الفيديو ده ان شاء الله هشرح ازاي بنحل الايميل بطريقة سهلة. الايميل بيعتمد على حاجتين، اول حاجة السؤال بهل والاسئلة بادوات الاستفهام. طيب تعالوا نشوف كده الاول انواع الاسئلة. اول نوع اللي هو السؤال بهل. السؤال بهل وزي ما انتوا عرفتوا قبل كده ان هو بيبقى جملة خبرية وفي الاخر علامة استفهام، زي ما اقول تيي ايجيبسيان اللي هو هل انت مصري، لما اجي ارد اقول وي جو سوي ايجيبسيان، نعم انا مصري. او برد بقول بنو، نو جو سوي فرونسي. الاسئلة اللي جاية ديت انا هكتبها لك كثوابت، يعني ساعة ما بتشوفها في اي ايميل انت خلاص هتبقى عارف ان انت هتكتبها ازاي. اول سؤال طبعا ده فيرب اتخ اللي هو بمعنى انت تكون، يبقى اما يقول لي تيي واي حاجة اللي هي بمعنى هل تكون ارد اقول له
وي je suis نعم أنا أكون كذا. زي ما يقول لي مثلا tu es élève هل أنت تلميذ، أرد أقول oui نعم je suis élève. أول ما يجي يقول لك tu as يعني أنت تملك أو هل تملك، أنت بترد تقول oui j'ai يعني نعم أنا أملك أو أنا عندي. زي مثلا لما يجي يقول لك tu as un ami français هل أنت عندك صديق فرنسي، أرد أقول oui j'ai un ami français أيوة أنا عندي صديق فرنسي. أو لو كان فعل من أفعال المجموعة الأولى زي مثلا الفعل ده، أما أقول tu aimes يعني هل تحب وأي حاجة، أرد أقول oui. اتفقنا قبل كده إن التي بتتحول إلى je، يبقى أقول oui j'aime يعني أنا أحب كذا. زي لما أجي أقول مثلا tu aimes le football هل تحب كرة القدم، أرد أقول oui j'aime le football نعم أنا أحب كرة القدم. النوع الثاني من الأسئلة اللي هو السؤال بأدوات الاستفهام، زي أداة الاستفهام أو اللي هي بمعنى أين، أداة الاستفهام كون اللي هي بمعنى متى، أداة الاستفهام كومون اللي هي بمعنى كيف، كي اللي هي بمعنى من للعاقل، كاسك ماذا لغير العاقل، كوا برضو معناها ماذا لغير العاقل، بس عرفنا قبل كده إن كاسك بتيجي في بداية السؤال، أما كوا بتأتي بعد الفاعل والفعل. كال اللي هي بمعنى ما أو أي، كال ما أو أي. يبقى أدوات الاستفهام اللي هي أو أين، كون كومون كي كاسك كوا كال. أول سؤال عندنا في الدرس الثاني بنسأل بيه عن الاسم، زي كومون تو تابيل. طبعا كومون تو تابيل اللي هي بمعنى ما اسمك، ولما بنيجي نرد بنقول جو مابيل علي. خلي بالك ان قلنا قبل كده ان التي بتتحول الى جو، اما الايل والال بتبقى ثابته زي ما هي ما بتتغيرش، والفعل معاها كمان ما بيتغيرش. يعني لما اجي اقول كومون إيل سابيل يعني ما اسمه، ارد اقول إيل سابيل والاسم، إيل سابيل سامي. زي ما اقول كلاجا تي ما عمرك، ارد اقول جي كانزون، جي كانزون. او لو قلت بقى كلاج إيلا ما عمره، هقول إيلا كانزون، اذا الإيل ما بتتغيرش. السؤال اللي بعده اللي هو كومون سافا، طبعا كومون سافا اللي هو بمعنى كيف حالك، ولما برد بقول سافا بيان انا بخير. او كومون فاتي برضو معناه كيف حالك، ولما برد بقول جو في بيان انا بخير. او كومون ايه، خلي بالك بقى من كومون لما بيجي معاها فيرب اتر بتسأل عن الصفة، يبقى كومون زائد او اس تي او اس او ان تي اللي هي سون، ارد على طول بصفة، اقول إيليه زائد الصفة. زي لما اجي اقول كومون ايه علي يعني ما صفة علي، ارد اقول إيليه سيرفيابل هو خدوم، اقول إيليه سوسيابل وهكذا. او لما اقول كومون ايه تا شامبر يعني ما وصف حجرتك، اقول إليه غروند يعني هي كبيرة، ممكن اقول إليه رونجي يعني هي منظمة او مرتبة وهكذا. عندنا كمان أداة الاستفهام كاسك اللي هي بمعنى ماذا، زي لما اقول كاسك ليا دون تافيل ماذا يوجد في مدينتك، طبعا ارد بالاماكن اللي موجودة في المدينة. زي ما اقول دون مافيل في المدينة، il y a de restaurants يعني يوجد مطاعم، و de café كافيهات، des écoles مدارس، et un cinéma وفي سينما. زي ما اقول qu'est-ce que tu souhaites être يعني ماذا تتمنى ان تكون، ارد اقول je souhaite être médecin انا اتمنى ان اكون طبيب. زي لما اقول qu'est-ce que tu fais à ton anniversaire يعني ماذا تفعل في عيد ميلادك، اقول مثلا je fais une fête بعمل حفلة. في عندنا كمان أداة الاستفهام كون، أداة الاستفهام كون بتسأل عن الزمن، زي ما أقول كون tu es né متى ولدت، أرد أقول je suis né واكتب التاريخ، أقول je suis né le 8 juillet يعني أنا اتولدت يوم 8 يوليو. أما أقول quand est la fête de سارة يعني متى حفلة سارة، أقول la fête de سارة est le vendredi الحفلة هتكون يوم الجمعة.
أو أداة الاستفهام أو طبعا اللي هي بمعنى أين، بتسأل عن المكان، زي ما أقول أو tu passes tes vacances، أين تقضي أجازاتك. يبقى أرد أقول مثلا je passe mes vacances، أنا بقضي أجازتي ألكسندري في الإسكندرية، أرد بمكان. زي ما أقول أو تييني، أين ولدت، أقول je suis né au Caire. طبعا اتفقنا ان تيي تتحول الى je suis، يبقى ارد اقول je suis né au Caire، يعني انا اتولدت في القاهرة. كمان عندنا اداة الاستفهام كال، قلنا قبل كده ان كال بمعنى ما او اي، زي لما اقول quelle est ta profession، ما هي وظيفتك، ارد اقول je suis professeur او je suis médecin، je suis élève، وهكذا. او لما اقول quel est ton déguisement à la fête، يعني ما هو تنكرك في الحفلة، ارد اقول je vais être déguisé en infirmière. طبعا خدنا قبل كده التعبير اللي هو être déguisé en، اللي هو بمعنى يكون متنكر فيه. طبعا الجملة دي كده في المستقبل اللي والمصدر، اقول je vais être، انا سوف اكون déguisé en infirmière، متنكر في زي ممرض. وعندنا كمان أداة الاستفهام بوركوا، أداة الاستفهام بوركوا اللي هي بمعنى لماذا، ودي بنسأل بها عن السبب، ودي بنجاوب عليها يا إما ببور اللي هي بمعنى لكي زائد الفعل في المصدر، أو كار زائد جملة كاملة. يعني لما أجي أقول بوركوا tu vas au club، اللي هي بمعنى لماذا تذهب إلى النادي، طبعا بالعربي أقول أنا أذهب إلى النادي لكي ألعب كرة القدم، أو je vais au club، أذهب إلى النادي، بور يعني لكي، jouer au football، لكي ألعب كرة القدم. طبعا بور جاء بعدها فعل في المصدر اللي هي jouer. أما يجي يقول لي pourquoi tu aimes être médecin، لماذا تحب أن تكون طبيب، أقول مثلا pour soigner les malades، لكي أعالج المرضى، برضو بور جاء بعدها فعل في المصدر. او ممكن ارد بكار زائد جملة كاملة، يعني لما يقول لي pourquoi لماذا tu ne vas pas à l'école، لماذا لم تذهب الى المدرسة، اقول je ne vais pas à l'école، انا لم اذهب الى المدرسة كار لان je suis malade. يبقى كار اللي هي بمعنى لان بيجي بعدها جملة كاملة، او الكار je suis malade. تعالوا نشوف كده بعض الامثلة على الايميل. اول سؤال بيقول لي tu es élève، هل انت تلميذ، ارد اقول oui je suis élève. طبعا اتفقنا ان التي بتتحول الى je verb être، هتبقى suis élève. السؤال اللي بعده بيقول لي tu as un frère، يعني هل انت عندك اخ، اتفقنا ان التي بتتحول الى je، يبقى اقول oui j'ai un frère، يعني ايوه عندي اخ. comment il s'appelle، يعني ما اسمه، قلنا قبل كده ان الايل ما بتتغيرش، يبقى comment il s'appelle ما اسمه، اقول il s'appelle احمد، هو اسمه احمد. الايميل اللي بعد كده بيقول لي comment tu vas، كيف حالك، comment tu vas، ارد اقول تمام je vais bien، je vais bien. السؤال اللي بعده بيقول لي tu as quel âge، يعني ما عمرك، ارد اقول j'ai 16 ans، انا عندي 16 سنة. السؤال اللي بعده بيقول لي tu es élève، هل انت تلميذ، ارد اقول له oui je suis élève. الايميل اللي بعده بيقول لي تيا انا مي دو كلاس، تيا انا مي دو كلاس، هل انت عندك صديق في الفصل، ارد اقول وي جي، يبقى على طول تيا بتتحول الى جي، يبقى وي جي انا مي دو كلاس. السؤال اللي بعده بيقول لي il s'appelle comment، اقول il s'appelle احمد. il habite où، يعني اين يسكن، ارد اقول il habite au Caire، هو بيسكن في القاهرة. الايميل اللي بعد كده بيقول لي comment s'appelle ton professeur de français، يعني comment s'appelle ما اسم مدرس الفرنساوي، اقول il s'appelle monsieur محمود. il a quel âge، عنده كام سنة، اقول il a 30 ans، il a 30 ans، عنده 30 سنة. quel sport il aime، يعني اي رياضة يحب، تمام، اقول il aime le football، بيحب كرة القدم. بعد كده عندنا الايميل بيقول لي quand la fête de Manar va être، يعني متى ستكون حفلة منار. طبعا زمن الجملة هنا في المستقبل اللي هو verb aller زائد الفعل في المصدر، يبقى أنا أرد أقول la fête de Manar، حفلة منار va être ستكون le vendredi، يوم الجمعة.
اما يقول سي كوا تون ديجيزمون يعني ما هو تنكرك، ارد اقول je vais être déguisé en médecin يعني انا سوف اكون متنكر في زي طبيب. طبعا هنا déguisé مؤنث عشان اللي بيتكلم مؤنث. الايميل اللي بعده بيقول لي تي ام تون كارتيه يعني هل تحب الحي بتاعك، وبوركوا لماذا؟ ارد اقول وي جيم مون كارتيه نعم انا احب الحي بتاعي. طب بوركوا لماذا؟ ارد اقول كار إلي مودرن اي كالم لان الحي بتاعي ده بيكون حديث وهادئ. الايميل اللي بعد كده بيقول لي تي ام تافيل هل تحب مدينتك؟ تمام ارد اقول وي جيم مافيل نعم احب مدينتي. فبيقول لي ايه كاسكيليا دون تافيل وماذا يوجد في مدينتك؟ ارد اقول طبعا الاماكن دون مافيل في مدينتي إليا ان سينما في سينما دو ماجازان ومحلات ديزيكول ومدارس. الايميل اللي بعد كده اوسك تو فا لو سوار يعني اين تذهب في المساء، ايه بوركوا ولماذا؟ ارد اقول جو في او سينما اذهب الى السينما. طب بوركوا لماذا؟ اقول جو في او سينما اذهب الى السينما بور ريغاردي ان فيلم لكي اشاهد فيلم. الايميل اللي بعد كده اوي تون ليسي اين تكون مدرستك، وكومون تي فا او ليسي كيف تذهب الى المدرسه، وبوركوا لماذا. اول سؤال اين مدرستك، اقول مثلا مون ليسي ديفون لاجار مدرستي امام محطه القطار. طبعا ارد باي مكان امام محطه القطار خلف الاستاد وهكذا. طيب كومون تي فا او ليسي كيف تذهب الى المدرسه، ارد اقول مثلا جو في او ليسي ابيي اذهب الى المدرسه على الاقدام سيرا على الاقدام. طب بوركوا لماذا، اقول كار إلي بخي دو ما ميزون يعني لان المدرسه بتكون قريبه من منزلي. طب لو هي بعيده مثلا ممكن اقول جو في او ليسي اون بيس بالاتوبيس. طب لو قال لي بوركوا لماذا، اقول كار إلي لوان دي ما ميزون لانها بعيده عن منزلي. الايميل اللي بعد كده où vas-tu pour faire du patin اين تذهب لكي تمارس التزلج على الجليد. طبعا اقول je vais à la patinoire اذهب الى ساحه التزلج. طيب quand vas-tu là لا يعني هناك، متى تذهب الى هناك، اقول je vais à la patinoire اذهب الى ساحه التزلج le vendredi يوم الجمعه. et avec qui ومع من، اقول je vais à la patinoire اذهب الى ساحه التزلج avec mes amis مع اصدقائي. الايميل اللي بعد كده qu'est-ce que tu fais le vendredi et pourquoi ماذا تفعل يوم الجمعه ولماذا. اقول مثلا je vais au club اذهب الى النادي. طب pourquoi لماذا، اقول pour jouer au football لكي العب كره القدم. السؤال اللي بعد كده tu vas au club le vendredi يعني هل تذهب الى النادي يوم الجمعه، وافيكي ومع من، ايه كومون tu vas au club وكيف تذهب الى النادي. اول سؤال اقول وي je vais au club le vendredi نعم اذهب الى النادي يوم الجمعه. ايه افيكي ومع من، اقوم قايل je vais au club avec mes amis اذهب الى النادي مع اصدقائي. ايه كومون tu vas au club وكيف تذهب الى النادي، طبعا ارد بوسيله مواصلات اقول je vais au club en taxi اذهب الى النادي بالتاكسي. الايميل اللي بعد كده quelle est la profession de tes parents يعني ما هي وظيفة والديك، اقول مثلا mes parents sont médecins والدي بيكونوا اطباء. طب où ils travaillent اين يعملوا، اقول mes parents travaillent à l'hôpital بيعملوا في المستشفى. الايميل اللي بعد كده je suis élève انا تلميذ، et toi وانت، اقول له moi aussi je suis élève وانا ايضا اكون تلميذ. طيب qu'est-ce que tu veux être au futur يعني ماذا تريد ان تكون في المستقبل، اقول انا اريد ان اكون، واقول اي مهنة، اقول مثلا
je veux être médecin يعني أنا أريد أن أكون طبيب. مثلا أما أقول que fait l'infirmière يعني ماذا تعمل الممرضة، بتعمل إيه؟ أقول مثلا elle aide le médecin et les malades يعني تساعد المرضى والأطباء. طيب où elle travaille أين تعمل؟ أقول مثلا elle travaille à l'hôpital تعمل في المستشفى. مثلا أما أقول que fait ton père ماذا يعمل والدك؟ أقول il est médecin يعني هو طبيب. طيب quelle est la nature de son travail دي معناها ما هي طبيعة عمله، يعني بيعمل ايه بالظبط؟ هقول il soigne les malades يعالج المرضى. طيب où il travaille أين يعمل؟ أقول il travaille à l'hôpital يعمل في المستشفى. السلام عليكم. طبعا اللي شاف تصريحات وزير التربية والتعليم في الفترة اللي فاتت هيعرف ان الامتحانات احتمال يكون فيها مقالي خاصة في اللغات. علشان كده في الفترة اللي جاية هبدأ انزل لك بعض الفيديوهات اللي هتساعدك ان انت تحل الايميل بشكل جيد. بس قبل ما نبدأ انزل اعمل كومنت صلي فيه على سيدنا محمد وشير للفيديو عشان غيرك يستفيد. تعالوا نشوف مع بعض اهم الموضوعات في المنهج. اول موضوع بيقول لي décris ton quartier en 4 phrases يعني اوصف الحي بتاعك في 4 جمل. طبعا هو المفروض بيطلب منك 5 جمل. اول جملة اللي هي j'habite au quartier السلام، هتقول ان انا ساكن في حي اسمه السلام. il est au nord de la ville يعني هو بيكون في شمال المدينة. il est près de la gare يعني الحي ده بيكون قريب من المحطة. il est calme et propre يعني بيكون نظيف وهادئ. أقول dans mon quartier في الحي بتاعي il y a 2 magasins et 2 cafés يوجد محلات وكافيهات. ده كده أول موضوع. الموضوع التاني بيقول لي parle de tes activités تحدث عن الأنشطة pendant le week-end أثناء نهاية الأسبوع. أول جملة بيقول لي le matin في الصباح je vais au club أذهب إلى النادي. je fais du vélo أمارس ركوب الدراجات avec mes amis مع أصدقائي. le soir في المساء je vais au cinéma أذهب إلى السينما avec ma famille مع عائلتي. je regarde la télévision أشاهد التلفزيون. الموضوع الثالث بيقول لي tu invites un ami français أنت بتدعو صديقك الفرنسي à venir chez toi إن هو يجي عندك pour célébrer ton anniversaire عشان تحتفل بعيد ميلادك. écris un courriel اكتب له بريد إلكتروني pour décrire l'itinéraire ده من أهم الإيميلات ومن أهم الموضوعات اللي عندك عشان توصف له خط السير. أول حاجة هتقوم قايل له je t'invite أنا أدعوك à la fête de mon anniversaire بدعوك لحفل عيد ميلادي c'est vendredi هذا الأسبوع أو يوم الجمعة. الجملة التانية هتقول له pour arriver chez moi عشان توصل عندي. prends le métro هتركب المترو. descend à la station السادات وهتنزل في محطة السادات. va tout droit هتمشي طوالي. puis tourne à gauche بعد كده هتحود شمال. ma maison est 5 rue عرابي devant la poste يعني منزلي 5 شارع عرابي أمام مكتب البريد. ده كده اللي هو وصف خط السير. رقم 4 بيقول لي parle de 5 professions تحدث عن 5 وظائف et l'activité de chaque profession ونشاط كل وظيفة. هتقول le médecin الطبيب il soigne les malades يعالج المرضى. le pompier رجل الإطفاء il éteint les incendies يعني يطفئ الحرائق. le photographe المصور il prend des photos يلتقط صور. le professeur المدرس il enseigne une matière aux élèves يعني يدرس مادة للتلاميذ.
l'infirmière elle aide le médecin et les malades، يعني تساعد الأطباء والمرضى. الموضوع الخامس بيقول لي parle des temps، تحدث عن الطقس dans les 4 saisons، في الفصول الأربعة. الموضوع ده من أهم الموضوعات برضو اللي عندك في المنهج. أول حاجة بيقول لي on été في الصيف، il fait chaud يعني الطقس بيكون حار، il y a du soleil يعني الشمس ساطعة. on été في الصيف on met des vêtements légers يعني بنرتدي ملابس خفيفة. on hiver في الشتاء il fait froid يعني الطقس بيكون بارد. et il pleut والسماء تمطر. on hiver في الشتاء on met des vêtements chauds بنرتدي ملابس ثقيلة. on automne في الخريف il fait mauvais الطقس بيكون سيء. et il y a du vent وبيوجد رياح. au printemps في الربيع il fait beau الطقس جميل. و il y a de fleurs وبيوجد زهور. الموضوع السادس يقول لي parle des activités pendant les 4 saisons، تحدث عن الأنشطة في الفصول الأربعة. أول جملة on été في الصيف il fait chaud الجو بيكون حر. on va à la piscine بنذهب إلى حمام السباحة. on été في الصيف on va aussi ممكن نذهب أيضا à la plage إلى الشاطئ. on hiver في الشتاء il neige السماء بتمطر تلج. on fait du ski بنمارس التزلج على الجليد. on automne في الخريف il fait mauvais الطقس سيء. on regarde la télévision بنشاهد التلفزيون. au printemps في الربيع il fait beau الجو بيكون لطيف. on fait du vélo بنمارس ركوب الدراجات. الموضوع السابع parle de ton pays en 4 phrases، تحدث عن دولتك في 5 جمل. أول جملة mon pays est l'Égypte دولتي بتكون مصر. l'Égypte est en Afrique مصر بتكون في أفريقيا. le Caire est la capitale de l'Égypte القاهرة بتكون عاصمة مصر. en Égypte في مصر on parle arabe بنتحدث اللغة العربية. en Égypte في مصر le temps est modéré الطقس بيكون معتدل.